اللهم إنا نسألك أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أنزل شفاءك يا رب العالمين. اللهم اشف أنت الشافي. اللهم اشف أنت الشافي. أنت الرحمن فارحم مرضانا. أنت السميع لدعائنا. أنت العليم بحالنا. اللهم رحماك بنا. اللهم رحماك بنا. اللهم إن لك عبادا قد أحاط بهم البلاء وتأخر عنهم الشفاء. اللهم ارحم ما أصابهم. اللهم أنزل شفاءك عليهم عاجلا غير آجل، شفاء لا يغادر سقما. اللهم محصهم من الذنوب والخطايا. اللهم اغسلهم من الذنوب والخطايا بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل ما أصابهم كفارة لهم ورفعة في درجاتهم. اللهم اكشف عنهم ما أصابهم. اللهم طهرهم من كل عين وسحر وحسد وعشق يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا